السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عبر قناة إبداعات ليلى. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم نلقاكم كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال يا ربي. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله هو عبارة على وصفة ديال البرد أو وصفة لعلاج الزكام أو الكحة والوقاية منها من هذا المرض. كنتمنى تشاهدوا فيديو للاخر باش تعرفوا على المكونات وعلى الطريقه، وما تنساوش اللايك للفيديو والبارطاج باش تعم الفائده عند الناس كاملين ويستافدوا من هذا المشروب السحري وفرجه ممتعه للجميع. بسم الله على بركه الله. المكونات اللي غادي نحتاج لهاد الوصفه او لهذا المشروب: عندي 2 حبات ديال الحامض اولا ديال الليمون، عندي 2 حبات ديال البرتقال، عندي الزنجبيل او السكنجبير طري، 7 حبات ديال القرنفل، وعندي عشبات المخينزه. غادي نقطع هاد الليمون بالقشور ديالو كما كتلاحظوا على شكل دوائر، غادي نوضعه في هاد الاناء ديال اولا هاد الكاس تاع الزاج. مهم هاد الوصفه ممكن تحضروها اما في اناء هكا ديال الزاج ولا شي بريق هكا ديال ولا براد ديال الانوكس، غير الالومنيوم والبلاستيك ما ديروش فيها من الاحسن باش تكون الوصفه اولا هذا المشروب يكون صحي 100%. صافي كيف ما كتلاحظوا معايا كنقطع هذاك الليمون على هذا الشكل دوائر، وكان نوضعه في هذاك الكاس تاع الزاج مع البرتقال تا هو كنقطعو دوائر. كنحك الزنجبيل او السكنجبير تقريبا ملعقه كبيره، وانا كنحضر هذه الوصفه وانا كنذكر في الله سبحانه وتعالى، كنستغفر، نقول الحمد لله، استغفر الله، لا اله الا الله، الله اكبر، وكنصلي على رسول الله، اللهم صل على محمد وآل سيدنا محمد. وممكن تقراو حتى سوره الفاتحه بنيه الشفاء ان شاء الله. وضروري انسان يحضر النيه ديالو من يكون يحضر في شي وصفه هكايا، وصفه علاجيه، راه اكيد ان شاء الله غادي يتم الشفاء. صافي كيف ما كتلاحظوا معايا وضعت المخينزه وضعت داك القرنفل وضعت تقريبا ملعقه كبيره ديال السكنجبير اولا الزنجبيل الطري، حكيته. الا ما عندكمش الزنجبيل طري ممكن ديروا معلقه كبيره ديال السكنجبير غبره، وكتضيفوا الماء غليان، يعني الماء ديال تعمار اتاي يكون طيب مزيان، هو كتضيفوه لهاد المكونات، كتحركوا بشي معلقه ديال الخشب على هاد الشكل، وكتغطيو هاد الكاس تاع الزاج، تنغطيه تقريبا 15 دقيقه، يعني غير هذاك الماء شويه يبرد ودوك المكونات كيندمجوا مع بعضياتهم، يعني كيولي واحد اللون اصفر، يعني بحال اللون ديال المناضه هكاك. وحتى المذاق ديالو راه تيكون مذاق ديالو رائع مع داك اللمطه ديال القرنفل والمخينزه والليمون والبرتقال، راه كيجي رائع الصراحه في المذاق. وكنضيف واحد المعلقه ديال العسل، معلقه صغيره، مهم العسل راه على حسب الاختيار، ولا ممكن تحليوه بالسكر ولا اللي كان عندكم، اي باش العلاج يكون 100%، ولا الوصفه تكون صحيه. خاصنا ضروري نديرو العسل النحل من بعد ما كنصفيو داك المشروب، وكنستعملوه كل صباح على الريق، وكل وقيته ملي كنبغيو نعسوها كنتخشاو في الفراش كنشربوا كاس ديال اتاي على هذا الشكل، وكنبقاو نستعملوا هذا المشروب يعني حتى انسان يبرى. تيبقى هكا فوق الطابله، الا برد كنديروه في حمام مريم، وكل مره كنبقاو نشربوا منه. كنتمنى هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، والله يشافي جميع المرضى المسلمين يا ربي امين. كنضرب لكم موعد الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله ووصفه اخرى، وتنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.